الشؤون السعوديه، لاعب الرجاء السابق خالد القربي. كاس افريقيا للامم، فوزي لقجع يعد بافضل نسخه في تاريخ المسابقة. هذه اخر تصريحات فوزي لقجع، قال باش تشوفوا كاس افريقيا للامم ما شفتوش كيفها قبل. فوزي لقجع اللي فاز بتنظيم، هو المغرب طبعا فاز بتنظيم كاس افريقيا للامم على حساب الجزائر اللي انسحبت وقتها. كانت فما منافسه لكن الجزائر فضل الانسحاب. شنو قال فوزي لقجع؟ قال علينا ان نبرهن للعالم اننا قادرون على تنظيم المونديال واننا سننظم احسن كأس إفريقيا عرفته القارة منذ بداية التظاهرة. قال أيضا علينا أن نوازن بين بلد يسعى لتنظيم المونديال وتظاهرات كبرى بكل نجاح، déjà المغرب نظم مونديال الأندية في مناسبات عديدة، وبين تطوير حضورنا الكروي قاريا وعالميا. هدفنا هو أن نفوز في يوم من الأيام بكأس عالمية في صنف من الأصناف الكروية التي تشرف عليها الجامعة الملكية المغربية. وقال طموحنا أن نكرس إنجاز منتخبنا في قطر وأن نزيد من حضورنا في مختلف الملتقيات الخاصة بالكرة النسوية وكل الفئات العمرية. هذه أبرز تصريحات فوزي لقجع العربي. المغرب تهدف للعالمية من خلال تنظيم كأس أفريقيا للأمم، قال وصفها فوزي لقجع بالأفضل في التاريخ. وطبعا ننتظروا في مونديال على مستوى عالي في المغرب كما اللي ريناه في قطر. وظهر لي فوزي لقجع اول رئيس جامعه معناها في شمال افريقيا يعمل تصريح كيما هكا، يقول ماذا بيا يعني ان شاء الله نجموا معناها نعملوا كاس العالم من احسن كؤوس العالم اللي صارت، وان شاء الله معناها نهزوا كاس مع كاس افريقيا الامم وكاس العالم على مستوى يعني منتخبات معناها ولا الفرق. donc تصريح بصراحة يقعد التاريخ، في برشا طموح. انا نقول له مادام الدولة المغربية والملك المغربي معنا قاعد يوفر ومغروم بالرياضة وكل ممهدات النجاح متوفره، donc t'es obligé باش تعمل هكا. قادر انه يعمل احسن كاس افريقيا في التاريخ، وقادر المغرب انه يفوز بلقب عالمي في يوم. تو اللي يمشي للمغرب غاديك ويشوف معناها l'infrastructure ويشوف البنايات ويشوف يعني المنشات ويشوف شنو المغرب قاعدة تخطط للقدام والرؤية المستقبلية واستراتيجيه للمغرب، راه ال Maroc نقول راهو بعدت علينا يعني بتاع 20 سنة قدام على مستوى الرياضه، ومازالت قاعدة تبعد ومازالت قاعدة تبعد، alors que تونس معناها قاعدة تمشي واحدة واحده، ديقه ديقه. ما ماناش نمشي واحدة واحده، قاعدين واقفين واقفين. مو انا لطفتها شويه. نوخروا. قاعدين نوخروا. تونس قاعدة توخر بصراحة على مستوى استراتيجية والبنية التحتيه. donc ال Maroc هنا فوزي لقجع انا نقول à part معناها شنو قاعد ال Maroc قاعدة توفر، فما رئيس جامعه تحسه يفهم برشا كوره. تحسه الكواليس برشا في الكواليس. اي هاني جايك. راه شوف، راه كورة من غير كواليس، مسؤول من غير كواليس، خويا شد دارك. شكون اقوى مسؤول في الكره التونسية في الكواليس؟ اسم محمد هو. بالله بالله يعطيني. ولا محمد اكبر مني يعرف. جاه ربي جاوبني. في كيفاش في الكواليس؟ في الكواليس في تونس. تحبني نخرج منها نمشي نبحث انت بيك؟ علاش؟ شكون هكا مسؤول؟ تو في اللوف نعطيك المعلومه. يتحرك برشا. في اللوف نعطيك المعلومه. برشا هما. محمد سليتي كان باش نسال ولا باش يعطيني. هو شوف، كلهم هما كلهم يتحركوا، اما فما الاقوى، فما الاضعف، فما المتوسط، فما درجات راه. كل جمعية عندها انت الاجابه. كل جمعية عندها كواليس. الاجابة وعندك التصنيف، اما ما تحبش تقول هكا ولا؟ تصنيف تو في اللوف نقولوا لك. محمد، تنجم تجاوبني على السؤال اللي سالته؟ كل جمعية عندها مسؤول بارز في الكواليس. مسؤول بارز في الكواليس. ومن هو الاقوى؟ اللي يعملوا عليه في الامور الجانبيه. number 1، شكون اقوى واحد في الكواليس؟ اقوى واحد في الكواليس خويا انت، اقوى واحد في الكواليس. تخوضتها انت، جمعيات الكل خوضتها. ما فما شيء خويا، انا نخدم على المغرب والجزائر. باهي محمد، هل ستكون افضل نسخه لكاس افريقيا الامم كما قال وكما وعد فوزي لقجع؟ نعرف انه les travaux ما يقفوش توا حاليا في المغرب، المغرب اللي تهدف الى العالمية وتهدف ايضا للفوز بلقب مونديال في صنف من اصناف المنتخبات اللي تشرف عليها الجامعة الملكية المغربية. هذا وارد، هذا ينجم يصير، فوز لقب المونديال وتنظيم افضل نسخه من كاس افريقيا الامم. شوف ال déclaration هذه مين، شوف انت كي تشوف تنظيم كاس افريقيا وكاس العالم في سنة 5 سنين. اي شوف في يعني متتالي، يعني في متتاليين، يعني مع في بلاد واحده، تعرف اللي الناس هذه عندها رؤية وعندها استراتيجية وقادمه ومحضره امورها على اكمل وجه. وكي نقولوا لقجع نقولوا يعني نقولوا مسؤول عنده من النضج حاليا اللي كل كلمة يقولها تخليه. نقولوا يقولها في محلها، يعني عنده يعرف يقول، يعرف يقول، لانه عنده وراه الارادة السياسيه، نقولوا الارادة الملكيه، وعنده الرؤية الاستباقيه ايضا، يعرف شنو باش يصير، عنده الضوء الاخضر من اراده سياسية كبيره، وعنده ال feu vert باش يعمل اي حاجة من شانها باش تنجح التظاهرتين هذوما وتنجح المغرب surtout اعلاميا في قدام العالم الكل. احنا في فترة ماهيش بعيدة برشا كانت فما الارادة السياسية محمد، الحقيقة كانت فما الارادة السياسية كانت عندنا فيما يخص الرياضة على الاقل. لا نحكي كان فما عندنا في عهد زين عابدين بن علي. لا، كل بلاد عندها وقتها. حاليا انا قلت لك جات تونس ومن بعد الجزائر ومن بعد حاليا المغرب، لكن c'est اراده سياسية مع نقولوا نحن امور جانبيه، امور في كواليس. كان عندنا نحن كواليس، كان عندنا كواليس خويا، لكن مش علنا. حاليا ولات اكثر علنا. نحن كنا ما ناكلوش الكل، ديما نخليو، ديما نجبدوا لرواحنا، ديما نخليو النجاح، نقسموا النجاح. تويك يا خويا النجاح ولا شيره واحده. باهي، ما تراش انه عندنا ممكن مسؤول على الساحة الرياضية هكا التونسيه؟ لا، تو نجموا نحضروه ونردوه مثلا حاجة تشبه شوية الفوزي لكجع، ما هي خدمة هي. حاليا يعني درت ورجعت نفس الموضوع. واحد عنده الامكانيات، راك انت المسؤول هذا. والله واحد عنده الامكانيات، نسال معناها هنا والله بكل فضول، ما عندنا حتى حد ينجم يكون هكا شوية من فوزي لكجع، يخدم لنا مصالحنا في الكاف. وقت تبدا هذا مربوط بالدولة نتاعك ولا حاجة. نحن نمر بفترة، يعني الدولة نتاعنا فترة باش تقف على في ازمة، بالضبط، باش تقف على ساقيها. وقت تقف على ساقيها ساعتها تو لكل حادث حديث ان شاء الله. نحن عندنا من النضج زاد، من الثقافة اللي نجموا نمشوا لبعيد، والذكاء اللي نجموا نلقاو رواحنا في اي تظاهر ونجموا نقدوا رواحنا. شوف، هي كلمة كواليس يعني كلمة كبيره، لكن كي تبدا تصب يعني في الرياضه، في صالح الرياضة التونسية ما يسالش. قبل معناها كنت تحكي كان عندنا شكون يعني في الرياضة التونسيه، شكون ما قبل كان فما سليم، يعني كان فما سليم على مستوى الدولي، كان سليم شيبوب. سليم شيبوب. حتى سليم علولو ولا؟ أي. كانوا فما يعني ما كانوا فما أربعة خمسة مع سليم شيبوب عندهم علاقات على مستوى يعني الدولي. حمودة بن عمار عنده علاقات. معناها على مستوى الاتحاد الافريقي. شماوي عنده علاقات. هاني قلت لك فما أربعة خمسة من الناس كانوا فعالين على مستوى الدولي. يا أخي كأس العالم نظمناه 2004 وكأس العالم قبل 94. تحكي على كاس افريقيا. كاس افريقيا، سامحني، كاس افريقيا. العالمي كرة اليد 2005. voilà، donc هذوما شكون معناها كان عندهم نصيب فيها؟ سليم شيبوب، معناها النوادي نتاعنا كانت ممتازة على المستوى الافريقي، معناها التدخلات، الكواليس. donc هنا نقصد حاليا، نقصد راهو شوف العلاقات الشخصية راهو في الرياضة لابد منها وما نجم حتى حد يخفاها. دبلوماسيا سماها الكابتن ال soft powers. bien sûr، voilà، donc حاجة لابد منها هذه، راهو من غير علاقات راهو سامحني بالكلمة راهو ياكلوك الذئب ويعفصوا عليك ويتعداو. زاد مش تبداش الامور واضحه. به كأس افريقيا للامم طبعا على الابواب، شهر، اقل من شهر بنهارين، تقريبا 29 يوم تفصيل على الانطلاق. كأس افريقيا للامم بالكوت ديفوار، الاندية الاوروبية طبعا في حاله استنفار، حاله طوارئ، بما انه عديد الاندية الاوروبية تضم لاعبين سيشاركون في كأس افريقيا للامم. عز الدين أوناحي، امين حارث باش يكونوا مع المغرب في الكان، حاله سخط صلب فريق l'OM اللي عنده تسعة ملاعبيه باش يغيبوا عليه في الفترة ذيك. ما نعرفش شنو باش يعمل المدرب جينارو جاتوزو فيما يخص.